كان يا مكان بقديم الزمان في غابة فيها شجرة موز، قاعدين جنبها 4 حيوانات حواليها: سنجاب، عصفور، نمر، سعدان. قاعدين حواليها لهالشجرة الموز ومبسوطين ومروقين. خلصوا فطور، طرقوا بطن، كل واحد عبى بطنه وانبسط ورعرع وكيف، وساووا بريق شاي وقعدوا يشربوا هالشايات ومروقين وعين الله عليهم. هن عم يشربوا كاسة هالشاي، اطلع هيك النمر على هالشجرة اللي فوقه وقال لهم: تعالوا نعمل بيني وبينكم رهن نتسلى. قالوا له رفقاته: شو هو هالرهن يا نمر افندي؟ قام قال لهم النمر: الرهن هو يلي بيطلع على هالشجرة هاي اللي قاعدين تحتها وبيجيب جوز الهند من فوق وبينزل أسرع واحد، هو اللي بيكسب الرهن، هو اللي بيكسب الرهن. البقية كلهم صوتوا ووافقوا، قالوا نحن موافقين، ووافقوا واعتمدوا على هذا الرهن وحملوا حالهم وبلشوا الرهن. يا حذركم، مين أسرع واحد جاب جوز الهند من على هالشجرة؟ النمر والعصفور والسعدان والسنجاب. اكتبوا لنا شو رأيكم بهالحزيرة وحل اللغز. بهالحزيرة هاي في لغز لازم انتو تكتشفوه وتعرفوه وتفكروا فيه كتير منيح. فكروا كتير منيح وتكتكوها لهالحزيرة تكتكة هيك، تكتكة تكتكة، واسمعوها منيح وبتمنى لكم تعرفوا الجواب. الجواب هالحزيرة رح تلاقوه بالفيديو الثاني بالحزورة الثانية. معكم فيه 48 ساعة، 48 ساعة تعرفوه. اكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم بهالحزورة، صعبة ولا سهلة؟ بعدين فكروا فيها واكتبوا لي الجواب. بتمنى تعرفوا الحزورة وتعرفوا الجواب واللغز. وهيك بنكون خلصت حزورتنا لليوم واللغز اليوم. حزورة ولغز نحن عنا مثل ما قلنا لكم. وهلا وقف التصويت على الحزورة تبع العائلة السعيدة، لأنه هلا رح أقول لكم شو هو الجواب. العائلة السعيدة، جواب العائلة السعيدة. صحيح في منكم كتير ما عرفوا وكتير منكم راحت أفكاره وكتير كتبتوا لي قصص وروايات، وعلى فكرة حلوين الروايات تبعاتكم والقصة، قريت التعليقات تبعاتكم واحد واحد كتير بيضحكوا وكتير حلوين تعليقاتكم والروايات اللي سمعتها منكم. بس الرواية الصحيحة هلا رح أقول لكم إياها. الرواية الصحيحة يا جماعة، العائلة السعيدة قاعدين بالبيت هي وأبوها وأمها ومبسوطين ومروقين وما في أحلى من هيك، واسمهم هيك بيكون العائلة السعيدة. نطت البنت وراحت جابت لعبة تلعب هي وياهم فيها. شو هي هي اللعبة؟ المونوبولي. المونوبولي. هي ححط لكم صور المونوبولي، هي مونوبولي، هي مونوبولي، هي مونوبولي، هي هي اللعبة. جابت اللعبة المونوبولي وقالت لهم تعالوا نلعب مونوبولي، وبلشوا لعب بهالزهر. البنت حطت هيك طرقة الزهر وطرق الحظ، ربحت كل المصاري، صارت غنية خير الله البنت بهالزهر. اجت الام طرقت الزهر هيك، راحوا كل مصاريها يا حرام، صارت فقيرة على الحديدة. اجى الاب المعتر حط هيك زت هالزهر، ولا طلع له احمل حالك روح على السجن، طلع له السجن من نصيبه للاب. فهيك صارت العائلة تعيسة فجأة بهاللعبة اللي لعبوها. هي لعبة المونوبولي هي جواب الحزيرة اللي كانت الماضية. المونوبولي هي الجيل الحديث هو بيلعبوها مونوبولي، فيها دخول سجن، فيها مصاري، فيها زهر. وعنا أنا على أيامي أنا كانت المزرعة السعيدة اسمها، يعني ما بعرف إذا في منكم بيتذكرها المزرعة السعيدة، إذا حدا منكم تذكرها المزرعة السعيدة يكتب لي إنه أنا تذكرتها. المزرعة السعيدة أبو القاسم كمان كان فيها هيك نفس ترتيب المنبه. إن شاء الله تكون عجبتكم الحزازير تبعاتنا. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب، وبنشوفكم إن شاء الله بفيديو جديد وحزورة جديدة وأكشن جديد. يلا bye.